على الماء حطة ياجي بطبح له البطة ياجي. بقول لها بنت هنال لما ميسي ده بيركبك يعني بتحس بإيه؟ بنبص بسطي الضربة الدم لما تعطشرك انت وامك. يا دخل الترع بتاعت ما ترعت ايه بنت يا هبلي؟ ده بزين يا فلاح، بس خلي بالك من القرار بيعمل ايه. هي الترعة دي غويطة يا جات يا بيه. عم فراشة اذا حد ورقة واو رز قوي الفراشة دي، بس محتاجة تغيير صوص. بعدين متجوزه واحد منتهي الصلاحيه. حلاوتك يا رياف وحلاوتي اللي بيجي منك. بعدين استر نفسك يا ليت البخت. جرايه برشدي البيت له حرمه، دخل عليا كنزه احمد احمد. جرى لك ايه يا اخويا؟ دي ترعه اخويا من سبعيه ربنا مصطاد الشباره. شباره مريم بولطيه دي تبقى ايه؟ يا فضحتي يا فضحتي يا فضحتي يا فضحتي يا فضحتي. واو استر نفسك يا بيه. مراتك نتايا عالي يا جاي. عالي العالي. ايه؟ جرايب! اختطي يا بنت الطرمة ومتدينها المهمة. جرايب! جرايب يا جدع! في ايه؟ في ايه؟ خليك اصبر. يعني اصبر دي يا برشدي؟ يعني اصبر علينا شوية. الله دي عالي. عالي العالي. هوبا هوبا. هوبا ايه بقى؟ بقول لك ايه يا جدع؟ بص الجهادي. بص الجهادي يا برشدي. بص الجهادي. بقول لك ايه؟ من الاخر كده احنا لقينا بنت الحلال يا استاذ جاد. ومال يا اخوي؟ هوبا سيب العنوان وانا بحصلكم. بقول لك ايه يا برشدي؟ سايق عليك النبي تخفى من قدامي عشان العفاريت بتتنطط قدام عيني. يلا اخفى. مش هبه. طب ادينا هبه واحده. مفيش هبه يا برشدي. يا شيطان شغال عليكم. بدي هنادي. هنادي انت رحت فين يا ليله البخت؟ هنادي هندور لك عليها بقى هبه يا برشدي عشان خاطر ربنا. سيبني يا برشدي. بدي هنادي. هنادي هبني. هنادي خرادي. خرادي انت كنت فين يا بيه؟ انت مش قلت لي اختصي وما تبنيش الا لما اقول لك. بطلع يا هنادي. ايه ده؟ ما فيش. حاضر. من فيكوا سليم؟ سليم اهو. اهو سليم اهو. فين سليم؟ فين سليم؟ انت سليم. انا سليم. وريك بطاقتك. انا سليم. انا سليم. اتفضل. نعدي؟ اتفضل. حاضر. وانت معروف هنا ولا ايه؟ يا برشدي الكلام عم بزعني. اهو الولد ده مش معانا سعاده البيت، يا ريت تسيبه عليك الكلاب وتخلصونا منه. ما ينفعش، لازم يدخل ويشوف العروسه بعينه. يا شيخ الشتات كل ده حراسه على باب. دي اكتر من الحراسه اللي حدانا في المركز اللي بتزرعه. افتكرت والله فكرتني، ده باين انه معانا بس اصل الذاكره عندي اتهزت من ساعه الخضر. سيبوه. يا برشدي ضيع عليك الهم سيبني يا برشدي. يا عم انا يشرفني ان انا اطلب ايد بنت حضرتك. واحنا علو باشا مستعدين لكل الطلبات. الحقيقه يا جماعه انتوا يعني يا سبحان الله والله يا سعاده الباشا ومالك عليا حلفان. أنا طول السكة براحي في الجوز دولي وبقول لهم على نفس الكلام اللي سعادتك ما قلتوش. قلت لهم يا اخواني انتوا فين والباشا في ايه؟ هي العين تعلى على الحاجب. مالك يالا؟ الله في ايه يا جاي؟ الله الشيء اللي انتوا جايبينه معاكم دوت بيقول كلام مظبوط. تشكر يا سعاده الباشا. علو باشا برضه ناس مش قليلين. انا واعوذ بالله من كلمه انا من كبار رجال الصناعه في مصر العربيه المتحده. العربيه المتحده؟ ما تتنفخش قوي كده، ما المصنع واقف. هو ما يعرفش حاجه. بس انا على حسب معلوماتي ان سليم ابنك عاطل وصايع وطول النهار بيجري ورا البنات ومقضي الليل كله لغايه الصبح في السهر في الديسكوهات والكباريهات. لا حرام، الظلم حرام. ان جيت للحق والحق يتقال يعني ابوه بقى اسمه قال عنهم مراحل. اهرس يا حيوان. الله يا عم دي كلها اشاعات مغرضه. ربنا يقل لي بختك يا سليم. انت عايز تقول ان الباشا بيقول اي كلام وما بفهمش حاجه؟ ده انت ناقص طول النهار ابو سنطاح. في ايه يا ابن الورد؟ انا ما زلت مصر ان الشيء اللي انتوا جايبينه معاكم دوت بيقول كلام مظبوط. بس يا بابا انا خلاص يا بنت. انا اسف يا جماعه طلبكم مرفوض. ده انا بنتي مثال الشرف والعفه والطهاره، اجوزها لواحد زيك؟ لا. ربنا يصلح حالك ويوفقك في اللي انت بتقوله.
وانت يا مدام اسمعي كلام ابوك وما تخرجوش عن طوعه. الله كده. طب ايه رايك بقى ان بنتك مقفوشه معايا في عربيه قبل كده؟ اخلص وقول له على الشقه. وفي شقه ما بقول لك اخلص. ما تاخذنيش يا سعاده الباشا، انت اللي تخرص وتحط في بقك بلغه كمان. اه لان من ناحيه مقفوشي ده ايه مقفوش والدليل معايا. الدليل اهو. اتفرج يا بروش. شوف شوف صوره البت مع الواد اللي اسمه تامر حسن العاطفي دي عاملين مع بعض فيديو بليب. يا نهار اسود ده بليب وزداني. اتفرج وحمص يا اخي. خد سليه سليه. اتفرج يا بروش. سليه يا فاكر يا مكرمه. لا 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 عيب. لا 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 بنتي لو غلطت نقفل الباب علينا ونربيها وما نحشرش منجز زي ده في وسطينا. انا لازم اقتلها وانا ما عنديش مانع. امسك دي وشرف امي نقتلها. وشرف امي نقتلها. يا مصطفى يا جماعه العوا بس دول ما يطلعوش من هنا. هاتوا الكلاب. كلاب كلاب لا انا بهرطك يا مولاي. يا انت ريسكو ايه؟ انا بهرطك يا مولاي.